السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل مع بعض الفيديو. في الفيديو ده هوريكم ازاي بنعمل الفروة. زي ما انتوا شايفين بندخل من تحت الغرزة كده ونسحب الخيط نخرجه من كل بدخل من تحت كده. انا قلبت البتاع زي ما انتوا شايفين وبدخل من تحت الغرزة واسحب الخيط تمام، وبعدين اعمل 6 سلاسل. دي 1 2 3 4 5 6 تمام. واجي على الغرزة اللي جنبها ادخل برضو من تحتها اهو، دي اللي جنبها، اسحب الخيط من تحتها واشده برضو برا الغرزة خالص. تاني اعمل 6 سلاسل. دي 1 2 3 4 5 6 وبعدين ادخلها من تحت الغرزة اللي جنبها واسحب الخيط. تاني شايفين عاملة ازاي؟ بعمل دي الشكل ده كده. ادي 1 2 3 4 5 6 وادخلها من تحت الغرزة اللي جنبها زي ما انتم شايفين كده، وهكذا بمشي كله. طيب هو انا لازم اعمل 6 سلاسل؟ لا مش لازم 6، ممكن اعمل 5، ممكن اعمل 4، ممكن اعمل 7، بس ياريت ما ازودش عن كده او اقلل عن كده علشان المنظر برضو ما يطلعش نشاز قوي. بس انا برضو ما اعملهاش كلها نفس العدد، عشان لو عملتها كلها نفس العدد هتبقى يعني شكلها منتظم شوية، والفروة مش بتبقى منتظمة، بتبقى عشوائية. فانا احاول اعمل مرة 4 مرة 5 مرة 7 وهكذا. ادخل من تحت العمود واسحب 1 2 3 4 5 وادخل واسحب الخيط. ادخل من تحت واسحب. دي 1 2 3 4 5 واسحب من تحت. شايفين تعمل ازاي؟ 1 2 3 4 5 6 شايفين حتى لما هوصل للاخر عادي هكمل، يعني مفيش مشكلة. لما اوصل لاخر الصف مش هقفل بطريقة معينة او حاجة، لا انا هفضل ماشية على طول لحد ما كل الكورة بتاعتي تخلص. انا لازم اعمل الفروة الاول قبل ما احط الفايبر
محدش يحط الفايبر قبل ما يعمل الفروة، لان لو جيت اعمل هقطع الفايبر كله وهطلعه من البتاع بالابرة، فانا لازم اعمل الفروة الاول وبعدين احط الفايبر. عشان كده انا بسيب حتة مفتوحة عشان نحط منها الفايبر. ندخل من تحت وادخل اسحب الخيط معايا 1 2 3 5. شايفين شكلها عامل ازاي؟ هي شكلها حلو قوي زي ما انتوا شايفين. 4 عملت اهو 4. هدخل في اللي جنبها، هعمل عشوائي، مش شرط نفس الترتيب مش شرط نفس العدد، بس المهم يكون العدد قريب من بعضه ويدي شكل ايه حلو كده زي ما انتوا شايفين. شايفين ده بعد شكلها بعد ما خلصتها. هبتدي ان انا اقفلها خالص، هعمل سلسلة كده واشد الخيط ونقصه ونسحب الخيط ده من جوه عشان يتدرج جوه الفايبر. ندي الابرة نسحب بيها الخيط. شكله حلو قوي وبجد، ولو اتعمل لو حد فكر يعمل خروف ابيض يعني بيه هيبقى شكله فعلا حلو. هحط بقى الفايبر
كل ما كان الفايبر كتير كل ما كان احسن. طيب انا دلوقتي محتاجة اقفلها خلاص كده، لازم تتقفل علشان تبقى كورة مقفولة، ما ينفعش تبقى مفتوحة كده. انا هقفلها ازاي؟ هعمل ادي 1 2 3 4 5 6 6 سلاسل. انا هعمل الراوند دي كلها 6. 1 2. طبعا بحاول اداري الخيط معايا وبعمل الراوند دي كلها 6 علشان تداري القفلة علشان ما تبقاش باينة. وبحاول برضو ان انا اداري الخيط جوه الغرز. بعمل الغرز بتاعت الراوند دي كلها تناقصية، بدخل كده خلاص، وفي اللي بعدها كمان ما بقفل، بعمل كله تناقص علشان يقفل معايا الفتحة دي شوية، ان احنا كنا مضطرين نسيبها علشان الفايبر. 4 5 بدخل هنا تمام، وادخل في اللي بعدها واشد الخيط من الاتنين. اللي بعدها نفس الكلام، كل الراوند دي بعملها كده بحيث انها تقفل. شايفين الفايبر بيشد معايا في الابرة ازاي؟ عشان كده ما ينفعش اعمل الفروة وانا حاشية فايبر. ندخل هنا تحت هفضل اعمل تناقصية لحد ما تصغر حجمها خالص معايا. طبعا مش هتقفل خالص كده، هوريكم هنقفلها خالص ازاي. شايفين الخيط الداير ازاي؟ دخلته جواها 1 2 3 4 5 6. الفايبر عمال بيشد معايا في من تحت واسحب الخيط، افضل هكذا.
هنا هقطع الخيط بقى. هقول لكم ليه دلوقتي. هجيب الابره، ابره الخياطه عادي، بس الابره اللي هي الكبيره شويه علشان الخيط ده يدخل فيها، اسمها ابره. تمام. هبتدي ان انا ادخلها في الغرز كده بالتبادل، واحده فوق واحده تحت. يعني ادخلها دلوقتي من تحت الغرزه واعديها من فوق الغرزه اللي جنبها وادخلها تحت الغرزه اللي بعدها، وهكذا. وطول ما انا بعملها اشد، وعدتها من فوق الغرزه اللي جنبها، ودي الغرزه اللي بعدها هشدها برضو من تحت اهو. بصوا، وافضل اشد كده عشان تقفل معايا الفتحه. شايفين قافله بتقفل ازاي؟ وهكذا اسحب. خلي بالي ما تدخلش في الغرز بتاعه الفرو، السلاسل نفسها يعني. من تحت كده واسحب. شايفين قفلت خالص ازاي؟ كده قفلت. هبتدي اطلع بقى الابره عشان من ناحيه تانية عشان الخيط يتدارى. ان شاء الله الفيديو اللي جاي كده احنا عملنا الجسم. الفيديو اللي جاي بقى هنكمل الراس وبقيه الخروف كله، وهوريكم هيبقى شكله حلو قوي، هيعجبكم جدا. شكرا للمشاهده، وما تنسوش تعملنا سبسكرايب وفولو، وتعملنا كومنت ولايك على الفيديو ده.